السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يعطيكم ألف عافية يا إخوان. يوم جديد، موضوع جديد، إن شاء الله فيديو جديد وتنبسطوا معنا بإذن الله. طبعا بداية المقطع اكسب الصلاة على الحبيب سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وإذا حابب تحط لنا لايك ما في مشكلة، إذا مش حابب برضو عادي. شوف علي، إحنا يعني قاعد تحكي بشهر نص خمسة. وشوف سبحان الله شو الجو، يعني لابس جاكيت، جو برد مع شمس مع هواء مع كل اشي. يعني اجد بتحس بفصول 4 اليوم بهذا الجو. طبعا اليوم انا على السطح لحالي، علاء مش موجود ولا حدا موجود، فايش استغل الفرصة، طلع الحمامات كشكشهم شوي. يعني بضل الواحد ايش السوسيال بيقدرش يبعد عنها. خليك شوف شيء. طبعا عندك ايش قسمين، هلا هو علاء بطلعهم كلهم انه خلص الحمام بلشت ترمي، بصورلكوا اياهم من جوا. يعني اغلب الحمام اللي كانت على السطح زمان انشالت خففت بحيث انه نطلع حمام جديدة، وبرضه في اشياء جديدة فيهم. يعني في هذول فيهم اشياء كمان جديدة زي القرباش الاحمر المزهور، اللهم صل على سيدنا محمد، البربريس الازرق، كشميري اللي هون. في عندك برضه ينور الازرق هذا صدمات، هذول لا يا ريت تزرق الاثنين هذول. في عندك برضه الامازوني الانجليزي هذا اللي روع على السطح، فرخ الاسطنبولي، البندوق الابيض معه، في فرخين هون. هذا كان على السطح اللي هناك جبناه. طيب خليك شوي معي، نفتح الباب هون. مجانين والله مجانين، قسما بعزة جلال الله مجانين. منيح ما طيروا وجهي. البندوق كيف طلع؟ طلع هذا هون، هون فيش، هون فيش. وعزة كتاب الله مجانين. هاي الحمام اشهد بالله مجانين، ما عندهاش لحية ممشطة، يعني لسه ما فتحتش الباب انا. البندوق في المراس هون، لسه ما فتحت الباب كله طلع. النوى الازرق هذا وين باقي؟ والحمام راحت. انا نفسي مش شايف. هي للامانة مصاريع. طبعا طلع اخوان، فرجيكوا شغلة، السكسفونيات هذول مطلعين فرخ. اللهم صل على سيدنا محمد، مش يوم يطلعوا. هذا الفرخ مش عايز يبين كيف على رقبته حمار. هذا الفرخ الاحمر وهذا الفرخ الثاني، اسمع طالع جد مميز، جد مميز. طالع كيف هذا لسه بس يفك يبين احلى واحلى. وفي فرخ احمر كمان هي تحت بالزاويه جنب الصحن، بعد قرود هذول. زي ما قلت لكم هذول على بده يزقهم شكله. طلع الحمام طالع مع الهواء منعنش، لان هذا الوقت الحمام مش متعودة تطلع، بالعادة بتطلع وقت المغرب. بس انا اليوم ايش جيتهم بدري، قلت خليني كشكشهم. وين البندوق؟ ايوه فيها. هذا البندوق قصة لحاله، منيح انه خالط معهم وطاير معهم. خلينا شوي نشدشد عليهم. طبعا يا اخوان طلع علي الحمام طايرة، في طير ابيض هي على الشمال شايفينه، بفوت فيها وبطلع، بفوت وبطلع. انا قاعد عشان الهوا قوي برا. هي اول واحد. وين راح؟ كسر شمال، مش معهم. لا هي البلجيكي جابه، البلجيكي جابه. بس تنزل الحمام فرجوك اياه على الرفصة كمان. اللي الابيض وين راح؟ عاد صار له، اسمع صار له فترة قاعد بلحق بالحمام، صار له فترة بلحق بالحمام. طبعا تخبيت من الهوا بس. خليهم هسه يحطوا، نطلع فيهم كمان شوط مش مشكلة، إذا عرفوا يحطوا من الهوا.
طلع هاي الطيرة العزق هون فوق بلجيكية كسرت الدنيا، صار لي ساعة بطلع عليها. والله نشوف يا رب. ومبدئيا ذهب ولم يعد. بفوت وبطلع بفوت وبطلع. هي بالعالي هي بالعالي يا الله. طلع طلع وينه شايفين؟ وين صار؟ حلق. بروح وبرجع داير شكله. ابصر شو سلافته. هيك اختفى. طب مع ابيض لونه مع الغيم مع الشمس بين شي. جد ببين شي. طلع ما شاء الله. والله يا اخوان قمة المتعة. لما يكون في هوا والحمام تطير طلع كيف؟ تحسها معلقة بالسما. شوف جاي. خلاص بصير هسه تهود كمان. احلى واحلى. انه الازرق شرف. هلا في من هذول في واحد ضله يشلف اللي هو اليهودي الاحمر وينه موجود؟ طبعا يا اخوان بعد ما ذهب الطير ولم يعد، حمام لسه حاطه قاعد بعلف لها شوي هيك، صبب عليها خليها تلعب هون. طبعا جد اليوم يعني الهواء مش طبيعي، الهواء جدا يعني جد عاطل باطل زي ما بيحكوها، مش مية للكش بس مع هيك يعني الحمام ما شاء الله عليها والله. رايحة جاي صار ساعة تقريبا، حطت سبتها شوي خليها تلعب وين على السطح. كلهم قاعدين بيلعبوا مبسوطين. طبعا عن جد يعني خلال الفترة هاي للأمانة مارق حمام كثير من الصبح رايحين جايين زي هيك. طرش رايحة جاي الحمام، في حمام داير كثير بس الهواء ما بيساعد، يعني الهواء ما بيساعد بتاتا. طبعا هذا الولد وابوه، هاي الولد فز وابوه براحتها فزوا خليهم يحطوا الولد يحطوا كمان شوي طلع فيهم مرة واحدة كلهم. هسا مخليهم ايش يريحوا. طلع حتى الزقات هون متغطي عليهم من الهواء. طبعا طلع لي هاي المشربية الاوتوماتيك، هاي اختراعها لا طبعا هاي قصة لحالها، هاي لحالها قصة. يعني مش بقول لك اللهم صل على سيدنا الحاج ام الاختراع، هاي ام الاختراع، هاي امه للاختراع نفسه بحد ذاته. والله الهواء قوي عن جد. خلينا نقعد لورا. تعي انت عيش اللحظة بس. انت عيش اللحظة. تعال هذا اليهودي بضل يشلف، هذا الواطي، هذا عن جد تعال هذا ضل يشلف. قبل شوي شلف واخذ نوع الكشميري الجديد، يعني منيح ما ضيع كشميري ذنب بيضة جبناه من السطح هذاك برا حلو شكله ضيعه، لا موجود هسه شفته بيهوج. هي باب الخش قال شكله ضيعه. هسه شوي
نظبط الوضع ونرجع لكم. طبعا اخوان رجعت طلعت بالحمام، بس عليم والله طلعت على الهواء انا انتفخ راسي من كتر الهواء. من كتر ما فات في دني هواء راسي انتفخ صار زي البالون. يعني احنا باي شهر؟ احنا بايار بتحسنا بشباط، يعني شهر 5 بتحسنا بشهر 2 فعليا برد وهواء. يعني هذا الجو جو شتاء مش جو شهر 5. لا والمشكلة ايش؟ انه اغلب الحمام اجتها موجة حر رمت، بعد ما رمت بتحسها تورطت الحمام. ندمت ندمت انها رمت. بتحسها عن جد ندمت انها رمت. ايش هذا اللي طار؟ هذا كشكي. اقول شو هذا اللي طاير؟ شكله مع الهواء نافش بزيادة، يعني دبل كشكي جاي. حزين مش عارف يحط، جد مش عارف. طبعا احنا طلعنا كشينا الحمام فرجيناكم اياهم. اليوم رواق ما في، يعني الدنيا هسه عصر، يعني فيش ناس كاشة الامور هاي، مع انه في حمام داير كثير بس الهوا قوي بديش اشد على الحمام، حرام في هنا كثير رامي. يعني خليها على راحتها. البندوق الابيض وين راح؟ هاي ورا. ترى والله التليفون ماسكه بايدي التنتين لانه حيطير من ايد، يعني صور وطير من ايدي. هاي الثلاثي المرح جايين هذول بس مش عارفين يحطوا. خليهم بس يجوا يحطوا. راس صار زي البالون قد ما فات فيه هواء. هذول الطواير شو صار فيهم؟ هاي الكشميرية حرام لسه مريضة تعبانة. طبعا اخوان صحيح تفشيكم هذا المنمر اللي هذيك اليوم بالحلقة اللي قبل فز لما قصي فتح عليه رد رجع وباقي على لاقطه. هي هذا هو، هذا الطير. يعني هذا قاعد اسبوع بالخشة فز ورد رجع. له نصيب صاحب الزعبية اخته كشوا عنده. تعال حط الكشميري هذا. زي الكشميري والكشكي والبلجيكي. تعال حط. تعال والله جد مش عارفين يحطوا. تعال طلع هون حمام. شوف طلع كيف ولا غاحت. نشوى حزانة. يلا انزل انت وياه. انزل. هاي نور القراق تظل والكشميري. تعال يا سلام. والله في بوز احلى استحق. شلنا قاعد بالاخر من تحت هيك بالوادي. اخوان حلقة خفيفة لطيفة ان شاء الله انكم استمتعتوا فيها. ما بعرف حبيت اشارككم اليوم مع بعض. هيك نكون وصلنا نهاية حلقتنا اليوم. ان شاء الله بنشوفكم على خير. يعطيكم الف عافية. السلام عليكم.